اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد نبيه وآله وسلم تسليما. اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاؤك في أوليائك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك، إذ اخترت لهم جزيل ما إنك من النعيم المقيم الذي لا زوال له ولا اضمحلال بعد أن شردت عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا الدنيا وزخرفها وزبرجها، فشرطوا لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به، فقبلتهم وقربتهم وقدمت لهم الذكر الأليم والثناء الجليل، وأهبت عليهم ملائكتك وكرمتهم بوحيك ورفعتهم بعلمك وجعلتهم الذريعة إليك والوسيلة إلى رضوانك، فبعث أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها، وبعث حملته في فلكك ونجيته ومن آمن معه من الهلكة برحمته، وبعض اتخذته لنفسك خليلا، وسألك لسان صدق في الآخرين فأجبته وجعلت ذلك عليا، وبعض كلمته من شجرة تكليما، وجعلت له من أخيه ردءا ووزيرا، وبعض أولدته من غير آب وآتيته البينات وأيدته بروح القدس، وكل شرعت له شريعة ونهجت له منهاجا وتخيرت له أوصياء، مستحفظا بعد مستحفظ، مدتين إلى مدة، إقامة لدينك
وحجة على عبادك ولئلا يزول الحق عن مقره ويغلب الباطل على أهله ولا يقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا وأقمت لنا علما هاديا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى إلى أن انتهيت بالأمر إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله فكون كمن تجبت سيد من خلقت وسفت من استفيت وأفزل من اجتبيت وأكرم من اعتمدت قدمته على أنبيائك وبعثه إلى الثقلين من عبادك أوتأته مشارقك ومغاربك وسخرت له البراق وأرشت بروحه به إلى سمائك أودعته علم ما كان وما يكون إلى انقضاء خلقك ثم نزلته بالرب وحفظته بجبرائيل وميكائيل والمسومين من ملائكتك وأتوا أن تظهر دينه على الدين كله ولو كره المشركون وذلك بعد أن بوأته مبوأ صدق من أهله وجعلت له ولهم أول بيت وزئا للناس للذي بمكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وقلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مودتهم في كتابك فقلت قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقلت ما سألتكم من أجر فهو لكم وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا
فكانوا السبيل إليك والمسلك إلى رضوانك. فلما انقضت أيامه أقام وليه علي بن أبي طالب صلواتك عليهما وآلهما هاديا، إذ كان هو المنذر ولكل قوم هاد. فقال والملأ أمام من كنت مولاه فعلي مولاه، من كنت مولاه فعلي مولاه. اللهم بآل من والاه وآل من آداه، وانصر من نصره واخذل من خذله. وقال من كنت أنا نبيه فعلي أميره. وقال أنا وعلي من شجرة واحدة وسائر الناس من شجر شتى. وأهله محل هارون من موسى. فقال له أنت مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي. وزوجه ابنته سيدة نساء العالمين، وأنه من مسجده ما حلل وسد الأبواب إلا بابا. ثم أودوا علمه وحكمته. فقال أنا مدينة العلم وعلي بابها، فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها. ثم قال أنت أخي وبسيي ووارثي، لحمك من لحمي ودمك من دمي وسلمك سلمي وحربك حربي، والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالط لحمي ودمي. وأنت غدا على الحوض خليفتي، وأنت تقضي ديني وتنجز عدتي، وشيعتك على منابر من نورهم مبيزة وجوههم حولي في الجنة وهم جيراني. ولولا أنت يا علي لم يعرف المؤمنون بعدي، وكان بعده هدى من الزلال زلال، ونورا من الأمان، وحبل الله المتين، وصراطه المستقيم لا يسبق بقرابة في رحيم،
ولا بسابقة في دين ولا يلحق في منقبة من مناقبه يحذو حزب الرسول صلى الله عليه وآله ويوم يقاتل على التأبيد ولا تأخذه في الله لومة لائم قد مثلا في سراديد العرب وقتل أبطالهم ونهش زبانهم فأودع قلوبهم أهقادا بدرية وخيبرية وهنينية وغيره فأزبد على عداوته وأكبد على منابذته حتى قتل الناكسين والقاصدين والمارقين ولما قضى النحب وقتله أشهى الآخرين يتبع أشهى الأولين لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله في الهادين بعد الحادين والأمة مسرة على مقته مجتمعة على قطيعة رحمة وإقصاء ولدا إلا قليل ممن في الرعاية الحق فيه فقتل من قتل وسبي من سبي وأقصي من أقصي وجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وسبحان ربنا إن كان بعد ربنا لمفعولا فلن يخلف الله وعده وهو العزيز الحكيم فعلى الأطايب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليه وآله قلب قلبكم وإياكم فليندب دادمون ولمثلهم فلتضرب الدموع وليصرخ الصارخون ويزج الزاجون ويعج الآجون أين الحسن أين الحسين أين أبناء الحسين صالح بعد صالح وصالح بعد صالح أين السبيل بعد السبيل أين الخيرة بعد الخيرة أين الشموس الطالعة أين الأقمار المنيرة أين الأنجم الظاهرة أين أعلام الدين وقبائل الإيمان أين
أين بقية الله التي لا تخلو من الإترة الهادية أين بقية الله التي لا تخلو من الإترة الهادية أين المؤد لقطع دابر الزلمة أين المنتظر لإقامة الأمد والإباج أين المرتجى لإزالة الجور والعدوان أين المدخر لتجديد الفرائض والسنن أين المتخير لإعادة الملة والشريعة أين المؤمل لإحياء الكتاب وحدوده أين محيي معالم الدين وأهله أين قاسم شوكة المعتدين أين آدم أبني آب يده الشرك والنفاق أين مبيد أهل الفسوق والإسيان والطغيان أين حاصل فروغ الغي والشقاق أين تلامس آثار الزيغ والأهواء أين قاطع هبائل الكذب والافتراء أين مبيد الأطاط والمردى أين مستأصل أهل الإناد والتذليل والإلحاد أين معز الأولياء ومذل الأعداء أين جامع الكلمة عن التقوى أين باب الله الذي منه يؤتي أين وجه الله الذي إليه يتوجه الأولياء أين السبب المتسبب المتصل بين الأرض والسماء أين صاحب يوم الفتح والناشر راية الهدى أين مؤلف شمل الصلاح والرضا أين الطالب بدخول الأنبياء وأبنياء الأنبياء أين الطالب بدم المقتول بكربلاء أين المنصور على من اعتدى عليه وافترى أين المستر الذي يجاب إذا داعيا أين صدر الخلائق ذو البر والتقوى أين ابن النبي المصطفى وابن علي المرتضى وابن خديجة الغراء وابن فاطمة الكبرى بأبي أنت وأمي بأبي أنت وأمي ونفسي لك البقاء الحمى والحمى يا ابن السادة المقربين يا ابن النجباء الأكرمين يا ابن الهداة المهديين يا ابن الخيرة المهذبين يا ابن الغدارقة الأنجبين يا ابن الأتائم المطهرين يا ابن الخصارمة المنجبين
يا ابن القماقمة الأكرمين يا ابن البدور والمنيرة يا ابن السرج المزيئة يا ابن الشعب الثاقبة يا ابن الأنجم الظاهرة يا ابن السبل الواضحة يا ابن الأعلام اللائحة يا ابن العلوم الكاملة يا ابن السنن المشهورة يا ابن المعالم المأثورة يا ابن المعجزات الموجودة يا ابن الدلائل المشهودة يا ابن الصراط المستقيم يا ابن النبأ العظيم يا ابن من هو في أم الكتاب لدى الله علي حكيم يا ابن الآيات بينات يا ابن الدلائل الظاهرات يا ابن البراهين الواضحات الباهرات يا ابن الحجج البالغات يا ابن النعم السابغات يا ابن طه والمحكمات يا ابن ياسين والساريات يا ابن الطور والعاديات يا ابن من دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى دنوا واقترابا من العلي الأعلى ليت شعري أين استقرت بك النبا بل أي أرض تقلك أو ثرى أبرز أو غيرها أمدتها عزيز علي أن أرى الخلق فلا ترى ولا أسمع لك حسيسا ولا نجفا عزيز علي أن تحيد بك دنيا البلوى ولا ينالك مني زجيج ولا شكوى بنفسي أنت من مغيب لم يخل منا بنفسي أنت من نازح ما نزح عنا بنفسي أنت أمنية شائق يتمنى من مؤمن ومؤمنة ذكر فحنا بنفسي أنت من أقيد إذ لا يصاب بنفسي أنت من أثير مجد لا يجارى بنفسي أنت من تلاد نعم لا تزاحى بنفسي أنت من نسفي شرف لا يصاب إلى متى أعرفك يا مولاي وإلى متى وأي خطاب أسف فيك وأي نجم عزيز علي أن أجاب دونك وأناغى عزيز علي أن أبكيك ويخذلك البراء عزيز علي أن يجري عليك دونه ما جرى هل من معين فأتيع معه العبيد والبكاء هل من جزوء فأزائد جزاءه إذا خلا هل قزيات عين فساعدتها عين على القضاء هل إليك يا ابن أحمد السبيل فتلقى هل
منو نرد منو هلك الربية فنربو متى تنتمئ من عذاب مائك فقد طال السلام متى نغاديك فنرابحك فنقر عينا متى ترانا ونراك فقد نشرت لماء النصر أترانا نحف بك فأنت تؤم الملأ فقد ملأت الأرض أدلا وأتقدم أعضاءك حمانا وإقابا وأبرت الأتات وجهدا الحق وقتلت ضامن المتكبرين واشتفت أصول الظالمين ونحن نقول الحمد لله رب العالمين اللهم أنت كشاف الكرب والبلوى إليك أستهدي فإنك العدوى وأنت رب الآخرة والدنيا فأغيث يا غياث المستغيثين فأغث يا غياث المستغيثين أبيدك المبتلى وأريه سيده يا شديد القوى وأزل عنه به الأسى والجبار وبرر غليله يا من على العرش استوى ومن إليه الرجوع والمنتهى اللهم ونحن عبيدك الطائعون إلى وليك المذكر بك وبنبيك خلقته لنا اسمة وبلادا فأقمته لنا قواما ومعادا وجعلته للمؤمنين منا إماما فبلغه منا تحية وسلاما وزدنا بذلك يا رب إكراما واجعل مستقره لنا مستقرا ومقاما وأتمم نعمتك بتقديمك إياه أمامنا حتى نوردنا جنانك ومرافقة الشهداء من خلصائك اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على محمد جده ورسولك السيد الأكبر وعلى أبيه السيد الأصغر وجدته الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد وعلى من استفيد من آبائه البررة وعليه أفضل وأكمل وأتم وأدمر وأكثر وأوفر ما صليت على
أسفيائك وخيرتك من خلقك فصل عليه صلوات اللاغيات لعددها ولا نهاية لمددها ولا نفاذ لمأمدها. اللهم باقم به الحق وأدهز به الباطل وأدل به أولياءك وأزل به أعداءك وسلم اللهم بيننا وبينه وصلة تؤدي إلى مرافقة سلفي واجعلنا ممن يأخذ بحجته ويمكث في ظلمهم وأعن على تادية حقوقه إليه والاجتهاد في طاعته واجتناب معصيته وامن علينا برضاك وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيرا ما ننال به سعة من رحمته وفوزا عندك واجعل صلواتنا به مقبولا وذنوبنا به مغفورا ودعاءنا به مستجابا واجعل أرزاقنا به مبسوطا وهمومنا به منفيا وحبائجنا به مقضيا وأقبل إلينا بوجهك الكريم واقبل تقربنا إليك وانظر إلينا نظرة رحيمة نستكمل بها الكرامة إنك ثم لا تصرفها عنا بجودك واسقنا من حوض جدك صلى الله عليه وآله بكأسه بيده الريان هنيئا صائغا لا أسلم بعد يا أرحم الراحمين. صل على محمد وآل محمد برحمتك يا أرحم